बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير। दोस्तों सब्सक्राइब करिएगा ज़रूर। इंशाअल्लाह आगे भी आपको इसी तरीके से कुरान की जो आयतें हैं उस तर्जुमे के साथ आपको दिखाई जाएंगी। जज़ाकल्लाहु खैर।